طبعا النهارده شغلنا شاغل وكلامنا من اول اليوم لغايه اخره. النهارده كلنا كده فاتن من قبل الساعه 6 نكون قاعدين قدام الشاشات مستنيين نتابع ماتش مصر المهم جدا امام منتخب الكوتيفوار اللي هيكون في دور ال 16 من بطوله كاس الامم الافريقيه اللي بتقام في الكاميرون. طبعا المنتخب المصري بيضم نجوم كتير جدا، وكل امال المصريين النهارده أكيد كلها على الفوز. كل الناس عايزة النهاردة أن يتبسطوا ويفرحوا بفوز المنتخب قدام الخصم العنيد اللي هيكون منافس قوي جدا لمنتخب الفراعنة النهاردة. حقيقة أن الشعب المصري كله نفسه يفرح، والمنتخب بتاعنا النهاردة يتوج بالبطولة بإذن الله. ودايما كده يا رب نلاقي كل اللعيبة بتاعتنا في أدائها النهاردة عاملة مجهود كبير ويخلي الناس مبسوطة وفرحانة، لأن حاطين أمال كبيرة قوي على اللعيبة اللي موجودة النهاردة، وإن شاء الله يفرحونا يا فاتن. يا رب إن شاء الله يا رب. مصر كلها محتاجة تفرح، وإحنا محتاجين الحقيقة الأخبار الإيجابية عموما يعني، ودايما الرياضة بتفرح كل الناس. لكن الحقيقة لو اتكلمنا بجد واتكلمنا بقى يعني عايزين نقول على أرض الواقع، في فرق كبير. لو حابين ان احنا نتكلم نظري، المنتخب زي ما قالت داليا عندنا لاعبين من افضل اللاعبين الموجودين مش في مصر، لا ده في القارة الافريقية ككل. لكن في حالة من عدم الانسجام في الملعب بتظهر، وهذا اللي احنا بنشوفه. احنا مش بنلاقيهم يعني ايه دايما الكورة رايح جاي، لا احنا بنلاقي ان هم مش مفيش اي تعاون وما بتظهرش بالصورة اللائقة. احنا بنتمنى ان النهارده ماتش النهارده ما يبقاش كده. لو اتكلمنا عن التاريخ للمنتخبين، فهم قبلوا على مدار يعني التاريخ الرياضي 22 مرة في جميع البطولات والتصفيات المؤهلة لأمم إفريقيا ولكأس العالم والمباريات الودية. مصر فازت 10 مرات وتعادلت في 6 لقاءات، وخسر الفراعنة زي يعني حوالي 6 مرات. طبعا يا رب كل التوفيق لمنتخبنا النهاردة، بنتمنى الفوز، بس بنأكد ان احنا محتاجين ان اللعيبة بتاعتنا يظهروا بشكل افضل من كده، لان هم مهاراتهم تستحق. والله يا فاتن انا حاسه ان هم يمكن كل ماتش بيحاولوا يتحسنوا عن المره اللي قبلها، وحجم المسؤوليه اللي بتكون عليهم وهم بيلعبوا، لان هم عارفين ان ملايين الناس بتتفرج عليهم ومستنيين فرحه واحده بس في الجون يعني. فان شاء الله نتفائل النهارده، ان شاء الله هنكسب باذن الله. اتوقع الفوز وكل المصريين يكونوا سعداء ومبسوطين يا رب باذن الله النهارده.